يا دكتور ايه تسوس الاسنان؟ وهل له علاقه بجيوب الاسنان ولا لا؟ لا طبعا، هو التسوس حاجه والجيوب حاجه تانية خالص. التسوس ده باختصار دي فتحه في الضرس او خرم في الضرس، والجيوب ده فراغ بين الضرسين ملوش علاقه بسطح الضرس. عشان اشرح اكتر، السوسه يعني ايه؟ السوسه يعني انت بتلاقي عباره، يعني هي معادله: اكل موجود على سطح السنه زائد بكتيريا موجوده بتتغذى على الاكل ده، بتعمل تخمر دي، بتطلع حمض، الحمض بيخرم السنه. يعني السوسه هو عباره عن فتحه في السنه او خرم في السنه نتيجه اكل وبكتيريا، او بكتيريا موجوده على السنه عملت فيها فتحه. الفتحه دي ايا كان مكانها في السطح، سطح السنه، جنب السنه، جنبين السنه، واكله السنه ككل، وعلى حسب عمقها اذا كانت في طبقه المينا سطحيه او في الطبقه اللي تحتها او داخل العصب، ده التسوس. يبقى اذا السوسه هي فتحه في السنه نتيجه بكتيريا اكل متراكم. طيب ايه الجيوب؟ الجيوب يعني فراغات بين الضرسين او بين الاسنان. يعني انت بتلاقي الاسنان ربنا خليها جنب بعض في سبيس بسيط ربنا خلقه، بس مع الوقت بتلاقي الفراغ ده بيزيد او الفتحه دي بتزيد بين السنان. يعني السنتين موجوده ولكن ما بينهم في العظم في فراغ، ده الجيوب. طب الجيوب دي نتيجه ايه؟ نتيجه الجير. يعني مثلا ايه؟ الاكل بيتجمع بين السنان، المريض ما بيعرفش يشيله او الفرشه بيصعب عليها انها تشيل الحاجات الصغيره دي، زائد وجود بكتيريا فتعمل لك طبقه جير. طبقه الجير دي بتعمل ايه بقى؟ بتعمل تاكل في العظم، بتعمل تورم في اللثه، بتعمل ريحه مش حلوه، بتعمل دم فاسد. لما المريض بيغسل سنانه بتلاقي فيه دم فاسد بينزل، فمع الوقت بتلاقي السنان تروح ملخلخه وواقعه. فاذا السوسه هي خرم في سطح السن او ايا كان مكان السنه نتيجه برضه بكتيريا واكل. انما الجيوب هو فراغات ما بين الاسنان نتيجه عدم التنظيف، فبيؤدي لتراكم الجير نتيجه الاكل المتراكم وبرضه بكتيريا، فتعمل تاكل في عظم الفك، لخلخ السنان توقعها.